السلام الله والصلاة والسلام على رسول الله. زبنائنا الكرام، أهلا وسهلا، متتبعين الأوفياء مرحبا بكم. كاين هاد السيارة هادي Audi A3 2 لتر 2007، الديوانة 2009، عامرة، فيها l'automatique، jantes aluminium، vitesses automatiques، طبعا فيها les palettes، طبعا فيها سميتو la clim، l'airbag، l'assisté، الجاج بالضو، هادشي راه كلكم عارفينه في الاودي. فيها ال régulateur de vitesse، الصباغه فيها شي retouche، ما كاين لا كسيده لا ضرب لا والو، السيارة نقية. هاد السيارة مولها صديق ديالنا، اللي بغاها نلاقيوه مع مولاها direct، باغي يبيعها، عنده سبب ديال السفر، هادشي علاش باغي يبيعها دابا. اللي بغاها مرحبا يتصل بهذه ال auto، السيارة موجودة، مرحبا بكم. كثير من المعلومات، مزيد من المعلومات نخلي لكم الرقم التليفون في صندوق الوصف، اللي بغاها مرحبا. نخليكم مع بعض الصور ديالها، شوفوا الصور.